16 يوليوز 2023 هو موعد ديال الامتحان الكتابي الخاص بمباراة الامن الوطني 2023. هذا الفيديو هذا خاص للناس اللي كيتسناو الاستدعاء واللي ما عارفينش كيفاش يقدروا يتيليشارجيو الاستدعاء ديالهم باش يمشيو يدوزوا الامتحان الكتابي لهاد السنة هذه. فكيف ما كتعرفوا كاينه طريقه وحده الاخوان، غير هو توضيح بخصوص الناس اللي مشات لهم النمرة ديال التليفون ديالهم ولا وقع لهم مشكل في نمره التليفون ديالهم، راه ما عندكم مناش تخافوا، حيت كيف ما معروف انه كيصيفطوا message يعني الناس اللي تقبلوا في الانتقاء الاولي تيقولوا لهم انهم راهم تقبلوا امتى غيدوزوا الامتحان ديالهم وكذا. ما عندكم مناش تخافوا الاخوان. هاد ال site هذا اللي كنا تسجلنا فيه في الاول، اللي كنا طبعنا منه الاستمارة وكنا ديناها مع ملف ترشيح باش تسجلنا، هو نفسه هاد ال site هذا نقدروا نجبدوا منه الاستدعاء ديال الامن الوطني ديال الامتحان الكتابي لمباراة الامن الوطني. هنا كيف ما دخلنا في الاول وجبنا ديك الاستمارة، كندخلوا رقم البطاقة الوطنية ديالنا هنايا ورمز التسجيل ديالنا هنا. هذا رمز التسجيل ضروري اي واحد فيكم غيكون سكريناه التليفون ديالو ولا كتبوه ولا شي حاجة. من بعد كنكتبوا هذا الكود هذا وتنديروا ابحث، كيعطينا هاد الصفحة هذه، كتلقى الاستدعاء ديالك واجد. يعني هاد السيمانة الجاية بداو تدخلوا وتشوفوا الاستدعاء ديالكم واش واجد ولا ما واجدش، وديروا طباعه الاستدعاء، سير imprimer في اي مكتبه قريبه ليك وديه معاك. بالنسبة لهذاك الالتزام اللي تيكون مع الاستدعاء، فراه ما كيحتاجش انك تيغاليزيه. بخصوص الناس اللي تيقولوا انهم خصهم ييغاليزيو في المقاطعة، راه ما كيتيغاليزا ما والو، غديه معاك وغتمشي دوز الامتحان الكتابي ديالك، وبالتوفيق للجميع. هذا الفيديو هذا توضيح بخصوص ان يعني شفت بزاف ديال الناس عندهم مشكل في هذه القضية هذه وما عارفينش كيفاش يقدروا يجبدوا الاستدعاء ديالهم، فقلت انا نلوح هذا الفيديو هذا ربما يقدر يفيد بزاف ديال الناس. نتمنى لكم التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله.